سلام سلام أمن العالم تركو نيتشانالي فتواتن كبران تخاتاتلتي ببزالهم هو سلام نيك زابيري بزحلكم انكو حرما نيتشانالي بالسلام مزاهم لما عنتي حزلكم زمزاهم فيديو كم تلمود على تاو شرفي بنا إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا كم أون بنا إثيوبيا نقد بانكي إلوون بكفتين متن زشرفانا يقل بانكتات لما عنتخا عامي بزيح نزل حبيرنا كرينا اسكعبي ديفز أما تخاتاتلو نيتشانالي حديش تزهونكم ناي دولا ملكة تزعينكم سابسكرايب قولوا نبرازهونكم لايك شير بمقبار أبرتاتعني لايك شير نتقول لي كابلبي أنا مسكونكم يا أم بأركاس زينا ولكم لما عندي لكاتيت سالاسة ويكعة مارش تشاعتا كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوهان باوند نا إنجليز باوند ستيرلينج كويت دينار يونايتد عرب أميريت درهم سعود عرب ريال بحرين عمان جوردان تركي جبسي وزت زبالة خرينا سنة يتعنحيت بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار حد ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 124 قرشن ندقي 00 سنتي من كشرف كله 100 ناي أمريكا دولار عسد خلط شحن 400 00 سنتي عسد خلطشن 400 بتشا يمزلو مالتيو دولار بنايز هاي بانكي 130 قرشن ندقي 3 سنتي من كشرف كله 100 دولار 13 شحن سوساني مزلو مالتيو بمقصال ان دولار بزالين علاقه ويكعب حوالا 150 قرشن ندقي 41 سنتي من كشرف كله 100 دولار 15 شحن 341 بإثيوبيا بلاك ماركت مالتي حزون يوسخ يزلو كم تنعزو زلنا من معايا قناش ايرينا قصيلنا نريو يورو يخون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 129 قرش ندبي 0.4 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 10.9 يمزلو يورو بنا جلوبال بانكي 140 قرش ندبي 10 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 10.4 يمزلو مالتيو يورو بزاديم علاقه ويكعب حوالا 164 قرش ندبي 72 سنتيم كشرف كيلو 100 يورو 10.4 قرشن يخون له مالتيو أسعبنا نريو سويس فرانك ويكعا ناي سويزرلاند فرانك حدا ناي سويزرلاند فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 136 قرشن ندقي 0.5 سنتيم كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 10.6 يمزلو مالتيو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 145 قرشن ندقي 10.9 سنتيم كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 10.4 قرشن يمزلو مالتيو ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 172 قرش ندقي 75 سنتيم كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 10.375 قرش يخون له مالتيو بمقصال نريو ناي كندا دولار حدا ناي كندا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 86 قرش ندقي 0.7 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار 8600 يمزلو مالتيو كندا دولار بنا بانكي 89 قرش ندقي 0.27 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار 8927 قرش يخون له مالتيو كندا دولار بتسألي معرقة ويكعب حوالا 106 قرش ندقي 53 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار 10.653 قرش يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار حد ناي أستراليا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 78 قرش ندبي 15 سنتيم كشرف كله 100 ناي كندا دولار 7.815 قرش يمزلو كندا دولار بنا وقاقن بانكي 81 قرش ندبي 0.7 سنتيم كشرف كله 100 ناي أستراليا دولار 8.107 قرش يمزلو أستراليا دولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 96 قرش ندبي 0.8 سنتيم كشرف كله 100 ناي أستراليا دولار 9.608 يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي تشاينا يوهان
حد ناي تشاينا يوان بنا إثيوبيا نقد بانكي 16 قرش نتبي 67 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوان شحن 667 قرشن يمسألو مالتيو تشاينا يوان بنا وقاقن بانكي 17 قرش نتبي 69 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوان شحن 769 قرشن يمسألو مالتيو تشاينا يوان بتسألي محراقا ويكعب حوالا 21 قرشن نتبي 0.2 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوان 21 حدا ميتن كل قرشن يمسألو مالتيو بمقص على نريو ناي إنجليز باوند ستارلينج حدنا إنجليز باوند ستارلينج بنا إثيوبيا نقد بانكي 152 قرشن نتبي 78 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي إنجليز باوند ستارلينج 15 شحن كلتا 278 قرشن يمسألو مالتيو ناي إنجليز باوند ستارلينج بنا جلوبال بانكي 265 قرشن نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي إنجليز باوند ستارلينج 16 شحن 525 قرشن يمسألو ناي إنجليز باوند بتسألي معراقا ويكعب حوالا 296 قرشن نت 41 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 19 شحن 641 قرشن يمسألو انقدي باوند بكفتنيا متن يوسي خزنيو نخلت 100 سي 4 قرشن 6 سنتيمن تقاري على مالك اسكاب حزي كريو زنحنا ني أوروبا هجرات يمثل نيرو حزوون بتعمينا وصحا يزركب قصيلنا نريو ناي عرب هاجرات يكون ግን ቀድምና ናይ عرب هاجر مسغرنا لايك زيغوركم لايك ورو كاستاوس مستواز اكري لايك ورو تيلكم لايك تغورو سقتيله دمو سقتلو እና ተረስዑኹም መስለኒ ላይክ ሸር ጎሩ ማለትዩ ካብ ናይ عرب هاجر قديمنا نريو اتا بعالمنا ኣብ ቀዳማይ ደረጃ ተሰሪዓት ትርከብ በخبار ተሸርፍ ናይ ኩዌት ዲናር ይከውን ሓደ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ በሐዋላ 494 ቅርሽን ነጥቢ 60 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 49460 ይመጸሎ ማለትዩ قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امارات ويكا ناي دبي درهم حد ناي دبي درهم بنا إثيوبيا نقد بانكي 33 قرشن نتبي 76 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 33 شحن 76 قرشن يمصالو مالتيو ناي دبي درهم بناي أمهارا بانكي 36 قرشن نتبي 73 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 36 شحن 73 قرشن يمصالو مالتيو ناي دبي درهم بتسألي معراقا ويكعا بحوالا 41 قرشن نتبي 48 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 41 شحن 48 قرشن يمصالو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعود عرب ريال حد ناي سعود عرب ريال بنا إثيوبيا نقد بانكي 33 قرشن نتبي 00 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعود عرب ريال 33 شحن بتاع يمصالو ناي سعود عرب ريال بنا جلوبال بانكي 34 قرشن نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم شح ناي سعود عرب ريال 34 شحن 15 قرشن يمصالو ناي سعود عرب ريال بإثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 4 قرشن نتبي 62 سنتيمن كشرف كلو شح ناي سعود عرب ريال 4 شحن 62 قرشن يمصالو بتسألي معراقا مالتيو دق مدام قمامي او سعود تركبا كندي تحونا لهم حزخا اكومين تصحفا مالتيو انت زي فلت تفلت علىهم كباي بتوسخي انا ابرحريت ابرياد تخونات خلا كأوخاني ببزحنا بچرچارس لزفلاله كندزي بخندزي اوزي بوتا نحول على لكن اكومين تصحفالنا يخن قصيلنا نريو ناي اومار ريال يكون حدا ناي اومار ريال بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 395 قرشن نتبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي اومار ريال 39 شحن 509 يمصالو مالتيو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار حدا ناي جوردان دينار بتسألي معراقا ويكعا بحوالا 314 قرشن نتبي 86 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 21 شحن 486 قرشن يمصالو مالتيو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار حدا ناي بحرين دينار بتسألي معراقا ويكعا بحوالا 404 قرشن نتبي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 4 شحن 440 يمصالو مالتيو
ቀፂልና ንሪኦ ናይ ቱርኪ ሊሬ ሓደ ናይ ቱርኪ ሊሬ ብፀሊም ዕዳጋ 4 ቅርሺ ነጥቢ 16 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ቱርኪ ሊሬ 416 ቅርሽን ይመፀሉ ማለት እዩ። ቀፂልና ንሪኦ ናይ ኢጅፕትሽን ወይ ከዓ ናይ ግብፂ ኢጅፕትሽን ፓውንድ ሓደ ናይ ግብፂ ኢጅፕትሽን ፓውንድ ብፀሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 3 ቅርሺ ነጥቢ 00 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ግብፂ ፓውንድ 300 ቅርሺ ብቻ ይመፀሉ። ሎማዓንቲ ለካቲት 30 ናይ መጨረሻ ወርሒ ወይ ከዓ ማርች 9 ብከምዚ ክሽረፍ ውዒሉ ኣሎ። ሕዚ ብከፍተኛ መጠን እናወሰኸ እዩ ዝርከብ እና ንስኹም ከ እንታይ ሓሳብ እትኒሄኩም ብከመይ ትሕብሩ ኣለኹም ንዝብል ኣብ ኮሜንት ሓሳብኩም ኣቐምጡለይ ርኢቶኩም ጻሓፉ። እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰሰናዩ ባይ ባይ